Donc, on continue sur le cours. Donc, maintenant, concernant le mode d'éclairage, donc, بالنسبة للمود d'éclairage كنا شفنا في الديبار maintenant كاين direct, mixte ou l'indirect. دابا نزيدو نديتايو un petit peu. Donc, on a pour le direct, on a le direct intensif, يعني كيكون donc le flux lumineux il est concentré في واحد لو سونس كثر في واحد لو سونس، وهادو معروفين كيكونوا دي لومينير معروفين بالكلاس من A حتى ل E. وعندنا ديريكت اكستنسيف دونك كيكون شويه لو عندنا كي اسيغ واحد شويه لونيفورميتي. لا لاحظتوا بانه كاع لي ديريكسيون تقريبا فيهم ميم فلو تقريبا. فوالا دونك هادو معروفين من الكلاس اف جي. وعندنا الميكس اللي هو سيمي ديريكت، دونك كتلاحظوا بانه il assure le donc il assure l'éclairage direct ياك و l'indirect بجوج vers le haut. فوالا هنا هادو معروفين بدي كلاس دونك سبيسيال. فوالا و ليكزامبل فامو هو ديال لومينير سويفون اللي كتكون هكا. لاحظوا بان عندنا l'éclairement vers le haut vers le plafond وعندنا vers le bas صافي. وفينالمون عندنا l'indirect هو كان كاع لي غيون سون كونسونطري vers le plafond par réflexion كون éclaireur. ليكزامبل هنا كتشوفوا في ليماج هنا دونك هذا هو l'éclairage indirect. دونك l'objectif ديال l'indirect généralement هو il supprime l'éblouissement. البروبليم اللي كنا دوينا عليه ديال ليبلويسمون، مي المشكل هو il diminue le rendement ديال خاصك واحد غروند بويسونس لومينوز باش اسيغي واحد النومبر دو لوكس سور لو بلان ايتيل ديالك صافي. فوالا مانتنون كل كلاس دونك لونغل ديالها دونك كل كلاس كتكون معروفه بلونغل. دونك وهاد لونغل شكون اللي كيتحكم فيه جينيرالمون هو الريفليكتور هو واحد الماتيريو اللي هو qui permet il permet la réflexion ديال les rayons lumineux. وحنا selon la forme ديال هذاك الريفليكتور كنقدروا نتحكموا في لونغل اللي بغينا. فوالا هاد النوسيون غنشوفها من بعد. دونك بالنسبه هنا عندنا ان اكزامبل ديال illuminaire دونك 0.39 كتعني لو فلو دونك لو روندمون ديريكت يعني لو روندمون ديريكت ديال اللومينير يعني شحال البورسونتاج ديال الفلو لومينور غادي تصيفطو ديريكتومون دونك 39. وهنا عندنا في الانديريكت دونك لو روندمون انديريكت ديالها شحال البورسونتاج ديال الفلو اللي غيمشي انديريكتومون. فوالا وهنا كنشوفو سون لي كلاس صافي. كلاس هنا تي ياك. فوالا هنا عندنا الكلاس تي دونك جينيرالمون تير il est lié vers la partie émise au plafond. فيما تشوفوا la lettre T donc راه émise vers le plafond ومن A til G راهم direct orienté vers le sol. صافي. و D عندها علاقة بلونغل دونك D غتلقى عندها اونغل ديالها سبيسيال شوية. دونك maintenant concernant la photométrie des luminaires. Voilà. دونك هنا كتشوفوا لا فورم دونك selon le luminaire و le réflecteur ديالها دونك يكون عندنا دونك هذه كتسمى لا فوتوميتري ديالها. فوالا وحنا هادي الي تري امبورطون في لو شوا ديال ليكليراج. فوالا واش بغيتي مثلا ليكليراج يكون في هاد لا ديريكسيون هاد لا ديريكسيون يكون فور وهنا سو لا لامب يكون شويه فابل دونك سولون اللومينار كنديرو حنا لو شوا ديالنا. فوالا هنا عندنا ان اكزامبل. فوالا كيف كتشوفوا هنا دونك هنا هذا الفوتوميتري ديال اللومينار. هنا كتلاحظوا بان عندنا سو فورم دو سيركل دونك هنا السيركل كيبين لنا دونك كيبين لنا سميتو دونك ايسي نقدروا نتخيلوا بانه فوالا بحال لا لامب الجينير واحد السفير واحد الكره دونك ديال اللوميير خارجه منها. دونك هنا هاد الغراف الفوتوميتريك ديال اللومينار اش كيبين لنا بانه مثلا في لا ديريكسيون ولا بلوتو في لا ديريكسيون سويفونت اللي هي لونغل ديالها زيرو دونك
دونك بالنسبة لهذا اللي اون نوار راه ترانسفيرسال، لا ديريكسيون ترانسفيرسال، وهذه لونجيتودينال ياك. دونك الطولية والعرضية، بلوتو العكس، العرضية والطولية، فوالا. دونك هنا الا شفنا في هاد لونغ، دونك عندنا تقريبا لانتونسيتي لومينوز راها 200 كونديلا. باغ كونطخ الا شفنا في هاد لونغ دو 30 نلقاو بانه بوغ ترانسفيرسال نلقاو بانها 180 كونديلا، و بوغ ترانسفيرسال عندنا 160 كونديلا، فوالا. دونك هنا كيبين لينا جينيرالمون هاد الكراف كتبين لينا لانتونسيتي ديال لا لوميير في لي ديريكسيون، كاع لي ديريكسيون. دونك هنا النوسيون ديال ريفليكتور، دونك هاد كيفاش اون ميتريز هذاك لونغ اللي غيمشي فيه الفلو لومينو، دونك باغ دي ريفليكتور. دونك هنا باغ اكزومبل هاد الريفليكتور اللي عندنا هنا، دونك هذا il assure l'éclairage indirect. دونك لا لامب elle éclaire هنا، الريفليكتور كيدير لا ديفوزيون فيغ لو ريفليكتور اللي كاين الفوق، و ابري عندنا l'éclairage indirectement. باغ كونطخ ici عندنا l'éclairage direct. هنا ان اكزومبل، هذا هو الريفليكتور اللي كيكون في الانتيريور ديال لا لامب، وهادي لا لامب، وهادي كلها كتسمى لومينير. دونك هادي هي اللومينير، هي لامب بلس الريفليكتور ديالها. هنا دي زيكزامبل ديال دي ريفليكتور ديال دي لومينير افيك لو ريفليكتور، فوالا. Maintenant, on va voir le paramétrage ou les données à connaître pour effectuer le calcul. Maintenant, entre le partie des calculs. Donc, pour effectuer le dimensionnement, donc, la première chose à déterminer, il y a la zone de calcul, ou là, la locale, là, on calcule. Donc, on va calculer après.